نكملوا مع لونغلي انسيرسيون. هنا كاينه لا كوموند كابتور. لا كابتور يعني الا بغينا نديروا لا كابتور ديال هاد ليكرون وندخلوها هنا. ها هي لا فينيتر ديسپونيبل بحال دابا مثلا هنا نديروا كابتور ديكرون، يعطينا نكابتوريو بحال دابا شي حاجه نسيليكسيونيوها مثلا بحال هكا. هو كيدخلها هنا على شكل ايماج اوتوماتيكمون. نفس لو تريتمون اللي كنديرو على ليماج كنديروه على هاد لا كابتور بما انها هي براسها ايماج. هنا عندنا واحد لو جروب سميتو كومبليمون. هذا خصو الانترنت باش تيليشارجيو دي كومبليمون نزيدوهم في وورد بحال لا سانتيز فوكال يقرا لك بحال دابا مثلا هذا الشيء، اولا العكس، اولا لا ديكتي انت تهضر وهو يكتب لك. فيديو اون لين حتى هي نفس القضيه. هنا عندنا واحد الجروب صغيور سميتو ليان، الا كليكينا عليه يعطينا هنا ليان، يعطينا سينيي ويعطينا غونفوا. شنو هو ان ليان؟ هو مثلا غادي نكليكي في شي بلاصه ومين غادي نكليكي غادي يتحل واحد الفيشي واحد اخر ولا نمشي لواحد لاباج. بحال دابا هنا مثلا كان خصني نسيليكسيوني عاد نديرها لان ديما لا سيليكسيون مهمه. بحال دابا هاد ليونارد ادلمان سيليكسيونيتو، نمشي ليا كليكي على ليا كيعطيني واش فيشي او باج ويب اكزيستون، واش اون بلاسمون دون سو دوكيمون، يعني من نبرك على هاد ليونارد ادلمان بحال دابا يديني الفيرولوجي، ولا نكري ان دوكيمون، ولا واحد لادريس دو كوريي مثلا. يعني الا كليكيت على هادي فين غادي تبوانتي، نقول له انا غير في هاد لومبلاسمون في هاد لو دوكيمون. الا كليكيت عليها ديني الفيرولوجي ونكليكي على اوكي. لاحظتوا بانه كيولي بالزرق ومسطر. وهنا كيقول لك باش تاكتيفي هاد اللين هذا كليكي على كونترول. كنكليكي على كونترول حتى كتولي لا سوري على شكل جديده وكنكليكي على اللين هو كيديني الفيرولوجي كما قلت. ملي كنكليكي على ديك اللين كيولي بهاد لا كولور هادي، يعني راني ديجا كليكيت عليه. نقدر نكليكي باليمين ويعطيني واحد لي زوبسيون واش نموديفي هاد لو لين هايبر تكست ولا نكوبي ولا نسوبريمي بحال دابا الا ما محتاجيتوش. من غير لو لين هايبر تكست كاين لو سيني و لو رونفوا، الا حطينا لا سوري عليهم يخرج لنا الشرح. لو سيني هو بحال ديك الكويغيط اللي كنديرو ملي كنكونو كنقراو شي كتاب باش المره الجايه يعني نكملوا القرايه ديالنا. نفس الفونكسيونمون ديال لين هايبر تكست كاملين سو سون دي لين هايبر تكست. نمشيو للكومونتير. نعتبروا ان هذا واحد الموضوع عطاه لي شي واحد يعني باش نراجعو مثلا، ومشيت لهاد سولون سوفوس بحال دابا مثلا هادي، وبغيت نحط له واحد الكومونتير عليها باش هو من يحل الدوكيمون يلقاه. مشي نكليك على كومونتير ونكتب له بحال دابا هنا لو كومونتير ديالي. هاد لي كومونتير ما كيبانوش ملي كنطبعوا الورقه، كيبقاو غير في لو دوكيمون. هو من غادي توصل بالكومونتير غادي يلقى واش ريزودر ولا ريبوندر، يدير بحال دابا ريبوندر غادي يجاوب، ومن غادي نتوصل انا عاوتاني بالدوكيمون غادي ندير ريزودر. يعني رحنا صافي هذاك الشيء راه داكشي اللي قلت له يبدل مثلا بدلو. نقدر انا ديك الساعات نكليكي باليمين وندير سوبريمي لو كومونتير باش ما يبقاش كاع باين يتحيد حتى هذا، يعني سوبريميت لا ريبونس ونسوبريمي حتى الكومونتير الاول. غنمشيو دابا لونتيت بي دو باج اللي هما مهمين في التريتمون دو تكست. كما شفنا في الاول ان هاد لاباج عندها لي مارج، كاينه لا مارج غوش الهامش اللي على اليسار والهامش اللي على اليمين، والراس الورقه الهامش لونتيت، والرجلين د الورقه البي دو باج الهامش اللي لتحت. اذا غالبا في لونتيت اي حاجه درناها في لونتيت واي حاجه درناها في البي دو باج كتعاود في الدوكيمون كامل. كاين جوج حوايج باش ناكتيفيو لونتيت، يا اما نمشيو لانسيرسيون ونبركو على اونتيت. هنا غادي يعطينا واحد لي زونتيت اللي هما غير ديفيني مثلا بالزواق ديالهم الى اخره. هنا يعطينا باش نموديفيو لونتيت ولا نسوبريمي ولا نجيبو شي وحدين من الانترنت. دابا مثلا حنا نختارو هذا، بحال دابا هاد فيروس غادي تعاود في لو دوكيمون كامل
كي ما مشيت في لو دوكيومون غادي نلقاها في الراس ديال كل ورقه، الا في الورقه باج دو غارد. باج دو غارد ما كيدخلش فيها لونتيت ولا البي دو باج. نقدر نمشي لهنا وفي عوض فيروس نكتب فيروس انفورماتيك. اذا هنا كيتحلوا لي جوج ديال لي زونغلي، فورما دو لا فورم اللي فايت شفناه، اونتيت بي دو باج. الا بغيت نسد هاد لونتيت هذا غادي ندير فيرمي لونتيت لو بي دو باج. هو هنا راه كيبان باهت ولكن في الورقه كيتطبع. او لا الا بغيت بحال دابا نموديفيه ديريكتومون بلا ما نمشي لانسيرسيون، نجي لهنا وندير دوبل كليك على لونتيت. اذا هنا في هاد لونغلي اللي خاص بلونتيت بي دو باج كيعطيني بزاف ديال لي زوبسيون. هو بحال دابا مثلا لي باج بير و لي باج امبير ما يكونش عندهم نفس لونتيت. الا كوشيت هاد لونتيت و هاد البي دو باج الا بغيت نقص منه بحال دابا هذاك الهامش نقص منه اولا نزيد فيه، كيما يمكن لي انسيري اون ايماج لا داتي لور ولا بزاف ديال الحوايج. دابا غادي نمشيو للبي دو باج، انسيرسيون بي دو باج. طبيعة الحال كيعطينا واحد لي ستيل اللي هما ديجا واجدين، وغالبا في البي دو باج كنديرو مثلا لو نيميرو دو باج، كنديرو عاوتاني هنا كنمشيو للبا دو باج باش يجي لتحت في البي دو باج، ونختارو عاوتاني واحد من لي ستيل اللي عاطين هنا هو كيتاجوتا هنا. كما قلنا لا باج دو كارت ما كيتطبقش عليها هذاك الشيء اللي كنديروه في لونتيت بي دو باج، لان هذا سميتو بروميير بي دو باج وهذا سميتو بروميير اونتيت. علاش؟ لاننا هنا كوشينا بروميير باج ديفيرون. الا بغينا بحال دابا مثلا هنا ما يبدلناش الحساب من واحد، نقدروا نمشيو للنيميرو دو باج ونكليكيو على فورما دي نيميرو دو باج. هنا غادي يعطينا لا الفورما ديال النيميروطاسيون كيفاش بغيناها. هنا الا بغينا نديرو لي نيميرو دو شابيتر، وهنا من اين عدد بغينا نبداو الحساب، واش من واحد واش من جوج واش من زيرو. كيف ما يمكننا نانسيريو لا دات اي لور في البي دو باج. الا درنا ميزاجور اوتوماتيك فوقاش ما حلينا الدوكيومون ياخذ لا دات اي لور ديال السيستم. الا ما درناش اوتوماتيك ياخذ دات وحده اللي نقدروا نبدلوه. يمكننا نزيدو حتى الديسكريبتيف ديال لو دوكيومون، لوتور، لو نون دو فيشيي، لو شومان ديال الفيشيي في البيسي، لو تيتر ديال الدوكيومون الى اخره. اذا باش نرجعوا للدوكيومون ديالنا يا اما كنكليكيو على هاد فيرمي لونتيت لو بي دو باج، اولا كنكليكيو دوبل كليك في الوسط ديال الدوكيومون. هكا كنكونوا ابليكينا واحد لونتيت واحد البي دو باج على الدوكيومون ديالنا كامل.